عسلامة عسلامة. أبن اللحم بالكليل ممكن تاكلوه على طريقتي الخاصة ونضمن لكم النتيجة من توا. هيا تبعوني بتشوفوا الطريقة وكيفاش حضرناه. أول حاجة ناخذ الطنجرة متاعنا نحطوها تسخن ونحطو فيها كاس زيت زيتونة، نزيدو عليه بصلة مفرومة، عليه مغرفة طماطم، وعليه مغرفة فلفل أحمر، ومغرفة هريسة عربي، ومغرفة صغيرة ملح. نخليهم يتقلاو. ناخذو الكليل متاعنا نغسلوه ونزيدوه، نخلطو بالكدا باش تتسيب ريحة الكليل. الريحة ما نحكي لكمش، بنة عالمية. توا نطفيو على الغاز ونحطو اللحمات متاعنا ونخليهم يتشربوا الخليط هذاك اللي عملناه. نخلطوهم بالكدا بالكدا، نخليوهم مدة نص ساعة وبعد نرجعوا لهم. بعد ما كمل اللحم هذاك شرب الفاح هذاك اللي عملناه الكل، توا باش نغبيو الطنجرة بالماء ونخليوه يطيب على روحه. ولهنا طاب اللحم متاعنا، الريحة والبنة ما نحكي لكمش، بنة عالمية، ريحة الكليل ما شاء الله. والصوص هذيك تجي فيها مطعم اللحم ومطعم الكليل، وزدت عليها بطاطا فريت. شوفوا لي هاك المنظر، شوفوا لي هاك البنة، جربوها وقولوا لي رايكم في التعاليق. وبالطبيعة نستنى تفاعلكم مع الفيديو هذايا والجامات المزيانة متاعكم، واللي ما اشتركش يشترك في القناة ويفعل الجرس باش توصلوا الفيديوهات الجديدة الكل.